أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتبعوا واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن
فتنة فلا تكفر فتنة فلا تكفر فيتعلمون فيتعلمون منهما منهما ما يفرقون ما يفرقون به بين المرء بين المرء وزوجه وزوجه وما هم بضارين وما هم بضارين به من أحد به من أحد إلا بإذن الله إلا بإذن الله ويتعلمون ويتعلمون ما يضرهم ما يضرهم ولا ينفعهم ولا ينفعهم ولقد علموا ولقد علموا لمن اشتراه لمن اشتراه ما له في الآخرة ما له في الآخرة من خلاق من خلاق ولبئس
ولبئس ما شروا به ما شروا به أنفسهم أنفسهم لو كانوا لو كانوا يعلمون يعلمون